طبعا اجوني اخوة الصيادة محمد وعلاء، وهاي التجهيزات راح نصعدها ان شاء الله. محمد شلونك؟ صحة؟ الله يخليك. شلونك؟ زين. شلونك؟ مشتاقين. اليوم وين ان شاء الله ناويين عليها؟ للبط. ان شاء الله نضغطهم ان شاء الله. هاك اخوي، هاك صح. هذا اني علاوي خليهن نواعم جريبات علينا غاد. ها؟ حمد، شنو اليوم خيمة بيها؟ استعدنا بطات هنا. ايه نصب خيمتنا بعد ما نرد الا نصيد. يعني هذا البط الا تبات له. يلا اقول لك ما نرجع الا نصيده. ان شاء الله. علاء اخوي ابو ياسر، شو تجهز لنا؟ اليوم بس قل ايش طالبه هي الغداء؟ بعيجي يعني الزرزور. ها؟ والله طماطم بالفلفل الحار. يا يابي يا يابي. احمد هسه صدق صار حلقوم. لا يابا صار يخونن بعد ابو ياسر انت. هسه حلقوم. ها ذني السمكات والعشاء ان شاء الله كبسة خضيري ان شاء الله. محترم محترم، ونوافيكم ان شاء الله بالجديد. خليكم ويانا. حمودي، هي الصيد ايش حالاته هو؟ هو حلال هذني. حالاته هذني. ها؟ شنو تصير زناجيل احنا بالصيد؟ لا والله. وانتشى هنا. هسه انت هذا الزلزال ذاك اليوم ضرب تركيا وسوريا، ايش قد اكو ناس حرمت ارواحتها من اكله، من سفره، من شيء. هذا تاكل لا هذا تاكل الجلف. يدفن ويركض فاك حلقة. والله لو تشتري لك شيء يحسدك. زين والله العظيم. فاك حلقة عليك وهو عنده خير الله كله. ولا سبحان الله، هو يقول هذا الفقر والجامع فلوسه، يقول الله معاقبة وما يدب روحه. ابد هو يعيش فقر يموت فقر. يا يابا يا يابا حياك اصلي يا يابا حياك. لو صارت روبه تعال لي يا علاء. هذا المشطاب هذا العملاق ما يحتاج تجيب وياك ماي، غرقان بالماي. اي هسه احنا هذا غدا ان شاء الله، مو؟ هذا غدا. طبعا الشمس هاي هيك تتشت حاليا، وان شاء الله اذا الله رزقنا اكو رف مال وس شفناه ونتنطر. هسه قاعد نطق الغدا، غدا بثلاثة، اكو غدا بثلاثة. يابا هو شنو من الغدا يا ابو ياسر؟ شنو من الغدا؟ الله الله، روبه مال زرزور. والله اقول للمتابعين انا هم مستحي منهم والله، دائما ابو جاسم يعلقوا لي يتابعوني وانا مقصر وياهم نوبات علاوي. مكان كل غالي خالي. اي والله، وهذا سهمكم العافية، وانا اشكركم جزيل الشكر لان متابعيني وقاعد تعلقون، والله حياتنا لكم.